مختصة في طب التجميل. دونك مرحبا بتليفوناتكم على 31 380 ألف. دكتورة، ما بين أبرز التكنيك اللي يعرفوهم العباد في طب التجميل البيلينغ، والبيلينغ جينيرالمون نعرف اللي هو ما يتعملش في الصيف، أما نورمالمون يقول لي توا بقيت نجموا نبداو نستعملوه. هاجر هو ثم بيلينغ اللي نجموا نعملوه صيف وشتاء، وثم بيلينغ نجموا نعملوه كان في الشتاء، معناتها كي تبدا تبرد الدنيا في بالي تاخذوا احتياطاتكم في الصيف وما تريسكيوش بيه. هو ثم لو بيلينغ دو معناتها جوست كو ديكلا نتاع تجديد للكوش سوبرفيسيال، معناتها ليبيديرم سوبرفيسيال على الاخر، معناتها الوجه ما يقشرش، ما ثم حتى ريسك، فهمت؟ سي ان بيلينغ اللي هو يتعمل صيف وشتاء، مي يفا با تريتي معناتها باغ اكزومبل لاكني ولا يفا با تريتي لي تاش معناتها الهالات السوداء ولا بون. هو جوست كو ديكلا معناتها تجديد للخلايا معناتها السطحيه في الجلده. مي توا في سبتمبر اكتوبر نجموا نبداو في البيلينغ التقشير الطبي اللي هو اباز دو تي سي ا، اللي معناتها نجموا نعالجوا بها الكلف، نجموا نعالجوا بها لي سيكاتريس داكني، معناتها لي بتي تريدول اللي ظهروا بالافي نتاع الشمس والبو هكا كي تبدا فريبي. معناتها البيلينغ هو تنظيف، معناتها تقشير طبي تنظيف للبشره على حسب معناتها كما قلت لك قبيله، على حسب معناتها الباسيون، على حسب معناتها الانديكاسيون، الكونسنتراسيون تفرق في البيلينغ. فوالا اللي هو التقشير الطبي. نجموا زاده ننظفوا الجلده بالهيدرافاسيال اللي هي انوفاسيون معناتها جديده في طب التجميل، اللي هو تنظيف زاده عميق للبشره اللي يحضر لنا الجلده بور لي سوان اللي مش نعملوهم من بعد. ان فيت باغ اكزومبل ساعات باسيونت تقول لك ما نحبش وجهي يقشر، انا نخدم ما نحبش العباد يشوفوا وجهي مقشر، ما يحبش، فهمت؟ ثم معناتها نجموا نعملوا ليدرافاسيال اللي الوجه ما يقشرش مي ينظف لنا على الاخر الجلده ويحضرها للي تريتمون اباز دو فيتامين ولا البي ار بي ولا اللي مش نحكيو عليهم الكلهم اللي مش نغذيو بهم الجلده. ليدرافاسيال كيفاش تصير هي؟ ليدرافاسيال هي تقنيه معناتها بالماكينه، ثم ديفيرون زيتاب، كل ايتاب فيها برودوي داكور، تنظيف عميق البشره، معناتها ثم ليتاب نتاع الديرمابرازيون، ثم ليتاب نتاع الاكستراكسيون معناتها نخرجوا كان ثم الحبوب بوان نوار معناتها لي زامبورتي نتاع الجلده الكل. هذيك اللي توقعتي وري في تبدا الماء ظاهر يعطيك الصحه الباسيونت معناتها تشوف لي زامبورتي، تشوف معناتها اللي خرجوا من وجهها الكل، يحضر لنا ليدرافاسيال، يحضر لنا الجلده معناتها لي سوان سواء لي فيتامين ولا السكين بوستر ولا البلازما اللي مش نعملوها في الوجه ولا راديو فريكونس، معناتها هو نحضر الجلده باغ بيلينغ ولا هيدرافاسيال. بيان سور كيما قلت لك هاجر سيلون لانديكاسيون، معناتها كل باسيون شنو اللي يتماشى معاه، شنو اللي يتماشى مع الجلده نتاعو. ينجم يكون عنده كونتر انديكاسيون للبيلينغ، ما نجمش نعمل له بيلينغ، نعملوا هيدرافاسيال. فوالا. وشنو هما لي كونتر انديكاسيون باش تنجم تعمل هذه ولا هذه؟ بيلينغ مثلا ان كاو ثم انفيكسيون كيتاني ولا ثم معناتها حاجه عنده بروبليم ولا صدفيه في الجلده ولا ما نجمش انا نعمل له بيلينغ نزيد معناتها خاطر كوميم سي ان اكت معناتها انفيزيف شويه، معناتها ثم تقشير وثم جلته شايحه ومقلقه، عنده صدفيه، عنده انفيكسيون كيتاني، نزيد انا نعمل له بيلينغ مش يهيج له المرض نتاعو، نوليو نعملوا ليدرافاسيال اون اوتر التيرناتيف. فوالا. ابار ليدرافاسيال شنو فما اخر؟ احنا اون فوا حضرنا الجلده معناتها بور لي سوان نجموا معناتها نعملوا الميزوثيرابي، سي ان كوكتيل دو فيتامين انجكتابل على حسب كيف على حسب الانديكاسيون. كان اكني نجموا نعملوا ميزوثيرابي انتي اكني، كان اون بو كي سيش ثم الميزوثيرابي كي دغات لا بو، اذا كان ثم معناتها بلايص معناتها كيما نقولوا احنا الكلف اللي هما معناتها في الوجه نجموا نعملوا الميزوثيرابي اكليرسيسونت اللي تفتح لنا البقايا اللي في الوجه. هذا بالنسبه للميزوثيرابي. بون على حسب الباسيون معناتها نجموا زاده نعملوا البي ار بي بلازما ريش ان بلاكيت اللي هي معناتها تجد لنا الخلايا نتاع الوجه. فوالا. نجموا نعملوا سكين بوستر. سكين بوستر هو اسيد هيالورونيك، هو اسيد هيالورونيك ما معناتها فلويد يتحط على الوجه كل يعمل يجد لنا الخلايا، يعمل كوديكلا معناتها سيلون لانديكاسيون كيما قلت لك. معناتها ديما الكونتاكت الاول ما بين الباسيون والميدسان حاجه مهمه على الاخر، معناتها ما نجمش انا نقول له شنو يستحق وجهه من فوتو ولا من ميساج على باج فيسبوك ولا من ميساج واتساب انا نبعث لك الفوتو نتاعي اش نعمل،
ما نجموش معناتها اي طبيب ما ينجمش معناتها سي توت ان دوسي ميديكال. نجم انا نقول له مش نعمل لك سكين بوستر ولا يطلع هو عنده كونتر انديكاسيون على سيد هيالورونيك ولا اون فام انسانت ولا كي ليت ثم دي كونتر انديكاسيون. اون فام انسانت اون توش جامي معناتها ما نعملوا حتى شيء. فوالا باهي اسكو لي تكنيك هذوما تنجم تعملهم مره بركه وتوقف ولا لازمك تعاود وتجدد؟ هي كل شيء يجر باركور. باغ اكزومبل نقولوا التنظيف الجلد البيلينغ مينيموم 3 حصص ما بين الحصه والحصه 15 يوم مينيموم. ليدرافاسيال نعملوا مره ونشوفوا اذا كان بو غراس ترجع ابري ان موا تعمل اون دوزيام سيونس. نجم تعمل حتى 3 سيونس. ان بو نورمال ميكس تنجموا اون سول سيونس. كما قلت لك ديما على حسب الجلد نتاع الباسيون على حسب معناتها هو شنو يستحق بالضبط. بالنسبه لي زوتر اكت الميزوثيرابي راديو فريكونس البلازما كل شيء باركور اون سول فوا ما تعمل حتى شيء. معناتها الميزوثيرابي entre 3 et 5 séances espacées de 15 jours. Le plasma on peut aller jusqu'à 6 séances espacées d'un mois. الراديوفريكونس une séance par semaine. Il faut compter minimum 6 séances. معناتها ما ثماش حاجه معناتها en une seule fois. لازمك دونك تتبع الكور نتاعك. فوالا كور كامله معناتها يعملها au bout de 2 mois 3 mois. معناتها وديما يتفكر روحه باللي زاكت هذوما خاطر هي تغذيه للبشره عنايه بالبشره. ينجم حتى كل شهر يعمل اكت معناتها العام 12 شهر معناتها ما يعمل حتى شيء. مش كيما البوتوكس والفيلر اللي احنا نعاودوهم تولي 5 موا 6 موا معناتها نقولوا احنا مينيموم بون ماكس مرتين في العام. مي لي زاكت الاخرين اللي هما العنايه بالبشره نجموا نعملوهم معناتها ديما قد ما تعطي الجلده قد ما تغذيها قد ما خير. فوالا ما بين زاد اكبر دكتوره المشاكل اللي تتقلق المراه واللي تقلق الجلده جينيرالمون سورتو بعد ستريس نتاع الصيف والسهريات والشمس والكل اللي هما التجاعيد. يقول لك اسكو فما حل للتجاعيد هذوما ولا لا؟ بالنسبه للتجاعيد هي ديجا الشمس معناتها مش تزيد تظهر لنا التجاعيد. باغ اكزومبل التجاعيد نتاع الفرون معناتها الجبهه نتاع الكونتور دي زيو. باغ اكزومبل حتى كتسوق une femme والا ان homme تسوق في الكهرباء تبدا كي ماهيش لابسه لونيت سولير معناتها سي نورمال لي ريد يتحفروا. لي ريد ديكسبرسيون سي با افيك لاج معناتها لي ريد يظهروا سورتو بالشمس. معناتها انا ديما نقول لي باسيون ديما نحاولوا بلي لونيت سولير معناتها ديما في الشمس على خاطر الريد دو ليون اللي ما بين العينين هذه سورتو بالشمس بالستريس معناتها يتحفروا وتولي الباسيونت معناتها تجي مقلقه ساعات حتى ان جيناج يجر معناتها مش كي نحكيو على بوتوكس ولا على كومبلومون سورتو البوتوكس سما عبيد معناتها تقول له بوتوكس يخاف يقول لك بوتوكس معناتها كيفاه نعمل انا مازلت صغيره معناتها ساعات والله الاج دو 25 تلقى جبينها لي ريد محفري سو سون دي ريد ديكسبرسيون. ثم دي باسيون كي يبداو يحكيو ولا يضحكوا ولا يتكلموا معناتها الفيزاج نتاعهم سيكسبريم بوكو معناتها سو سون دي ريد ديكسبرسيون سي با افيك لاج. ديما نعاودها معناتها هي شنو البوتوكس سي توكسين بوتوليك اللي احنا مش نحبسوا بها الميوسكل نتاع الفرون باش ما يتحركش برشا معناتها ما ثم حتى خطوره ما ثم ما يتحركش برشا باش لي غيد ما يتحفروش اتيتر بريفونتيف معناتها خاطر وقت اللي لي غيد يتحفروا تولي بخلاف البوتوكس لازم زاده تعمل كومبلومون بور كومبلي نعملوا رومبليساج لي غيد هذوك بالاسيد هيالورونيك معناتها يولي بوتوكس وحده للجبين ما يكفيش معناتها اتيتر بريفونتيف هو البوتوكس معناتها ميم لي نورولوج يداويو بيه معناتها هو كيفاش ظهر على الاول معناتها بور تريتمون دو لا ميغرين خاطر زاده وقت الجبين سيكسبريم بوكو حتى الميغرين تتحير وجرب انت ما نعرفش تشد بيدك اكبس لي ميسكول نتاع الفرون تشوف روحك تفرهدت. ما نعرفش انا لسه قبل كانوا يعملوا ربطه هكاك باش فولاره باش يكبسوا جبينهم باش معناتها فما دي باسيونت تقول لها بوتوكس راهو جبينك وكونتور دي زيو راهو عندك دي ريد لازمتك بوتوكس تتفجع لي انا مازلت صغيره هو نو هي سي با افيك لاج معناتها هما اكثريه ذولي مشكلتهم دكتوره مع لي تكنيك هذوما يقول لك يسوفي حصلت فيهم وعملت تراسلك حتى كله تقعد تعاود ما تقول لك انا مثلا سيدي جربته مره وبون ساتيسفيت اما ما عادش نحب نزيد نعاود اسكو ينجم ما تعودش ماهوش مش يرجع كيما كان هو مش يرجع ديما اقل من اللي كان مثلا نقولوا احنا لي في سو ديغراد
au bout de 6 mois 7 mois يوفى ليفي نتاع البوتوكس ماهوش مش يرجع جبينها كيما كان معناتها يرجع اقل من اللي كان ما عودتش مش لازم تعاود معناتها ماهيش مي هما لي باسيون تيلمون لي في يعجبهم وتحس روحها ارتاحت حتى معناتها ليماج نفسانيه ليماج دو سوا كتغزر روحها المرايه تلقى روحها معناتها فرحانه بروحها هي معناتها سبونتانيمون تمشي للطبيبه وتقول له عود لي معناتها فوالا ولي غيد زاد نحكيو على الكومبلومون اللي هو الفيلر على فكره هاجر قبل ما نحكي على الكومبلومون على الفيلر البوتوكس راهو ني با يوتيليزي اونيكمون للي غيد احنا زاد اون تريت بيه ليبرسوداسيون اللي هو ليكسي في العرق ساعات في الصيف معناتها جاونا بليزيور باسيون اللي هما ميم حتى كي يسلموا فوالا يعرقوا يحشموا حتى يوليو ما يسلموش باليد معناتها يقول لك نعرق من يديا حتى كونتاكت افيك لي جون حتى دون لا في سوسيال يولي معناتها حاجم ديما عارقه ساعات يبدا مازال كي يدوج يلبس البيول نتاعو ولا المراه تلبس معناتها وهي معناتها نظيفه وما عندها حتى شيء مي تعرق معناتها يجيو معناتها فريمون مقلقين برشا من حكايه التعرق هذايا اللي فاسون اكسيسيف احنا بالتوكسين بوتوليك نجمو نداويو التعرق هذايا سواء في اليدين سواء في لي زيسيل سواء في ليبي معناتها الانديكاسيون تاع البوتوكس بحر مش كان لي غيد في النقطه هذه اسكو افيكاس وديفينيتيف ولا لازمك ديما تقعد يعاود ديما نعاود خاطر هو كيف احنا مش نحبسوا الميسكول نتاع معناتها اللي هو ريسبونسابل للعرق مي او بو دو 7 موا 8 موا دو بريفيرونس يعاود مي ديما نقولها حتى كي يرجع العرق ديما اقل من فوالا اللي كان من الاول بالنسبه للكومبلمون دكتوره بالنسبه للكومبلمون كيف بالشمس هاجر معناتها مثلا لي ريد نازوجينيان يبداو يتحفروا لي بوميت هكايا معناتها ان ليجير بتوس تبدا في الوجه فوالا معناتها الفيلر هو واش يعمل احنا الفيلر هو شنو سي اسيد هيالورونيك الاسيد هيالورونيك هي موليكول ناتوريلمون بريزونت في الجلده معناتها احنا وجهنا كي تجي انت معناتها باسيون معناتها ان جون معناتها اون جون بيرسون تلقاها الاسيد هيالورونيك برشا في وجهها عندها كولاجين اسيد هيالورونيك الاستين افيك لاج بالشمس بالستريس برشا عوامل بالبوليسيون لاسيد هيالورونيك اللي هو ناتوريلمون موجود في وسط الجلده ينقص احنا مش نعوضوه بموليكول سانتيتيك اللي هي ما فيها حتى خطر اسيد هيالورونيك سانتيتيك نزرقوه في الجلده اون فا كومبلي لي ريد معناتها الجلده تتنعوش معناتها هذيك البيرت نتاع الاسيد هيالورونيك نرجعوها في الوجه فوالا دونك اون كومبل لي بتيت ريدول لي ريد نازوجينيان لي سيرن بالستريس باللي بورتابل باللي زيكران لي سيرن كيف يظهروا احنا نعملوا كومبلمون دي سيرن فوالا معناتها حاجه ناتوريل ما تخوفش فوالا اسكو فما دي بريكوسيون زعما ناخذوهم كي نعملوا كومبلمون والا بوتوكس والا لا بيان سور هو معناتها ريت ريزولتا ديبون من الباسيون من البرودوي من الميدسان برشا عوامل معناتها يدخلوا في النتيجه نتاع اللي يحب يتحصل عليها الباسيون معناتها بار اكزومبل الباسيون يعمل بوتوكس تقول له ما تطبس ترقد على ظهرك 24 اور مثلا تقول له تبعد على السخانه ما تعملش سونا ما تعملش سبور مثلا 48 اور لازم هو يكون متفاهم كوبيرون باش يلقى النتيجه اللي يحب عليها مش بار اكزومبل الطبيب ويقول له ارقد على ظهرك والا ما تطبسش يمشي هو يطبس يعمل سبور من بعد لو برودوي الميغر ما يشدش بلاصته من بعد يجي افيك ان كومبليكاسيون والا اي حكايه معناتها اللي لا الطبيب لا البرودوي عندهم دخل فيها فهمت بار اكزومبل الكومبلمون كيف ماذا بينا سخانه الحكايه الكل 24 اور من بعد سي بون معناتها يعيش حياته معناتها نورمالمون بار اكزومبل لي فيل طونسور الخيوط فيهم معناتها دي بريكوسيون اكثر une semaine وقت اللي يضحك ne force pas ما ينضخش شوينغوم ما يعملش سبور une semaine ما يمشيش للدونتيست une semaine 15 يوم معناتها لي فيل حتى يشدوا بلاصتهم معناتها تصير الفيبروز اللي دايره بالفيل خاطر سي توت ان بروسيسوس معناتها معناتها الداخل في الجلده يصير دونك بور ايفيتي لي كومبليكاسيون بور ايفيتي كو الخيط معناتها ما يعطيش افي يتقطع من الداخل دونك ماذا بيه الباسيون وقت لا الميدسان يعطيه نصائح طبيه قبل ما يخرج من بحذاه يعمل بالنصائح هذوك باش يلقى النتيجه اللي معناتها يحب عليها
فوالا باهي. مش من بعد يقول من البرودوي من الميدسان دونك لازم حتى الباسيون يبدا متفاهم شويه. باهي يعطيك الصحة دكتورة الله يخليك، احنا مازلنا مكملين مع بعضنا من توا حتى نصف النهار تنجموا تطلبونا على 31 380 ألف. موضوعنا اليوم هو تقنية تجديد البشرة، وحاضرة بحذنا دكتورة سنة شريف بن سلطانة طبيبة مختصة في طب التجميل. مرحبا بتليفوناتكم على 31 380 ألف، ما تبعدوش بعيد، هنا راجعين.